مارسيل كولر يرفض التخلي عن محمد رمضان لمنتخب الشباب ويتمسك باصطحابه في رحلة جنوب أفريقيا لمواجهة نادي سان داونز، وسط محاولات من الأهلي لإقناعه بالتخلي عنه بعد المباراة الأولى. مصدر بالأهلي: الكابتن محمود الخطيب الآن من مواجهة سان داونز في ذهاب نصف النهائي، ويدرس السفر مع الفريق لبث الروح وتحفيز اللاعبين. مصطفى العش وعمر كمال عبد الواحد الأقرب لقيادة الجبهة اليسرى أمام نادي سان داونز، ولا نية للاعتماد على علي معلول. كولر يعد مسؤول الأهلي بمحاولة التقرب من اللاعبين وإصلاح علاقته بهم بعد شكاوي من محمد رمضان المدير الرياضي. صحف جنوب أفريقيا: سان داونز يحاول التعافي من الخروج من الكأس للاستعداد للأهلي. أحمد ثابت يحذر كولر من معركة وسط الملعب ويطالبه باللعب بطريقة دفاعية وإغلاق المساحات. محمود الخطيب يرفض توقيع عقوبات على اللاعبين بعد التعادل مع نادي بيراميدز على أمل تحفيزهم. محمد رمضان: الأرقام المتداولة عن رواتب اللاعبين الجدد غير صحيحة. محمد الشناوي يعاتب زملائه بعد مباراة بيراميدز ويطالبهم بالتركيز على حلم دوري الأبطال. الأهلي مطالب بخوض مباراة سان داونز بشخصيته وعدم الاستسلام لتفوق المنافس السابق. جماهير الأهلي تتعجب من الحديث عن إيقاف إمام عاشور وتتجاهل تجاوزات إداري بيراميدز. المتحدث باسم نادي الزمالك يطالب لجنة الاستئناف بسرعة البت في استئناف خصم الثلاثة نقاط. حالة ارتباك لدى وزير الرياضة بعد تحذير اللجنة الأولمبية الدولية من تعديل قانون الرياضة. الزمالك يقرر مضاعفة العقوبة المالية على زيزو بسبب انقطاعه عن التدريبات. محمد رمضان يرفض التعليق على أنباء رحيله، وسيد عبد الحفيظ ينفي التواصل معه. مصدر بالأهلي: عودة سيد عبد الحفيظ مجرد مقترح، والخطيب يثق في محمد رمضان. اسم جوميز مدرب الزمالك السابق يحظى باهتمام في الأهلي دون مفاوضات رسمية حتى الآن. بركات وسيد عبد الحفيظ يتفقان مع الخطيب على صعوبة رحيل كولر قبل مباراتي سان داونز. صحف المغرب: الأهلي مهتم بيوسف بالعمري لتعويض أخي عطية الله. وكيل جمال الشماخ: اللاعب متاح مجانا ولم يتلقى عروضا من الأهلي. الأهلي يجهز برنامج تأهيلي لزيزو رغم غيابه عن تدريبات الزمالك. زيزو ينفي امتلاكه حساب على منصة إكس، ووالده يصف ميدو مسؤولي الزمالك بالنصابين. والد زيزو يقرر مقاضاة الزمالك لرفضهم دفع مستحقاته التي تصل إلى 70 مليون جنيه. تقارير: الأهلي قد يفتح ملف محمد علي بن رمضان لدعم خط الوسط بجانب إمام عاشور. العائق أمام التعاقد مع بن رمضان هو عدد الأجانب ومطالب ناديه المجري المالية. توتر العلاقة بين ناصر ماهر وبصير بعد ما شد وخصم 25% من عقد اللاعب. عبد الله السعيد يشترط 35 مليون جنيه سنويا و10 ملايين مقدم لتجديد الزمالك. مجلس إدارة الزمالك يقرر توجيه الشكر لبصير بنهاية الموسم. تامر عبد الحميد دونجا: بيراميدز يستحق لقب الدوري والزمالك يسعى لإنهاء الموسم في المركز الثاني. كولر غير موفق هذا الموسم ورحيله مسألة وقت رغم بطولاته السابقة. الأهلي أضاع الدوري بسبب الانسحاب أمام الزمالك وأخطاء فنية كبيرة. بيراميدز إذا فاز هذا الموسم بالدوري سيكتسب شخصية البطل وينافس بقوة مستقبلا.